شاطئ بقى في البحر الأبيض المتوسط. الموج بتاعه كل حاجة. فدي آخر نقطة من النيل في منطقة راس البر، اللي كانت مقريزي سماها مرج البحرين، وبعد كده سموها راس البر لأن هي يعني راس جاية من إن هي أعلى حتة، البر اللي هو بر مصر يعني أعلى حتة في مصر. طبعا يعني هي مثلا لو قارنا شفنا بلطيم أو شفنا اسكندرية ممكن نلاقي على الخريطة ممكن أعلى شوية، ممكن يكون حصل زي انجرافات أو حاجات في السواحل يعني، أو ممكن يكونوا هما وقتها كانوا فاكرين إن هي أعلى حتة يعني. هي طبعا من أعلى الحتت في ساحل مصر يعني، أعلى من الساحل اللي هو على الغرب من ناحية مطروح. الحتة دي هي أعلى حتة من أعلى الحتت في مصر يعني، هي وبلطيم واسكندرية طبعا. بس هنا الجميل التقاء النيل، آخر حاجة خالص في النيل، آخر حاجة موجودة أهي. ده آخر فرع أهو بتاع دمياط، نيل ومراكب مع هنا مع الموج، فحاجة جميلة جدا يعني. الصياد اهو داخل من البحر. من اكتر المناظر الجميله اللي ممكن الواحد يكون شافها في مصر يعني، خصوصا حته ان هو شاف النيل مع البحر دي. في فرع تاني طبعا اللي هو عند فرع رشيد، احنا